اسمك؟ محمد زيدان. وين شدوك؟ ها؟ شدوك اليوم انت في المعركة؟ ايه. من وين انت؟ من ادلب. من ادلب؟ خان السبل. جاي تقاتل في ليبيا. ايه. ضحكوا عليك ها؟ اعطوك والله العظيم. اعطوك الفلوس اللي وعدوك بيهن. غصبونا والله. بالغصب؟ ايه والله. يعني غصبا عنا بتطلع لما بتم في كل البلاد. ايش عندك فيها ليبيا انت؟ مصر. عندك فيها ناقة. وهذا الاخر من وين انت؟ من سوريا. وين شدوك؟ على مصراطة. من مصراطة على طرابلس. شدوك في بوسليمو.